السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ الكلام هنبدأ بالصلاة على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أنا زي أي ست مصرية حاسة بالعذر وحاسة بالزنقة، واللي بيجيب عندنا فرخة هنا بيعتبر من الأعيان. كيلو الفراخ الحمد لله تعالى نزل شوية في رمضان وبقى ب69 جنيه. انا مش طالعة اقول ان انا هعمل وجبات خير ولا ان انا عملت وجبات خير ولا اتباهى خالص. انا طالعة اقدم محتوى وطالعة اقدم فكرة ان انا ازاي جبت الفلوس دي ودخلت على بيتي البهجة والسرور ان انا هعمل وجبات على قدي. انا اقل من ناس كتيرة جدا جدا واقل من اي حد. طبعا في ناس هتقول لي مثلا انت تقدري تجيبي ومش عارفه ايه. طيب ماشي، انا هقدر اجيب، لكن عملت اطعام الاطعام ده او الافطار بتاع الصائم ده من مصروفي اليومي، من 10 جنيه في اليوم، من 10 جنيه في اليوم. عملت الافطار. عملت ازاي؟ كنت عامله جمعيه، والله العظيم، والله العظيم بجد انا بتكلم بجد علشان تاخدي مني فكره، وعلشان ما تقفيش مكتفه ايدك ونقول نجيب منين. ربنا ليه حق علينا والناس التانية برضو ليها حق علينا. طبعا باقي الفلوس هجيب بيها رز او مكرونة وسمن حسب ما هتكفي، وهنعمل الاطعام مع بعض وهنعمل الوجبات مع بعض. طلعت منها الكبد والقوانص دي ليا انا، وطلعت منها الاجنحة ليا انا. ولما ربنا يرزقني ان شاء الله تعالى، حتى لو من وجبات بيتك، لو هتطلعي كل يوم وجبة واحدة، طبعا هيبقى كده انتي وفيتي حق ربنا عليكي. واللقمة بتشيل النقمة، ولا ايه؟ وافتكروني بدعوة حلوة لو كانت فكرتي عجبتكم. الفكرة اللي انا طالعة اقولها ان انا من مصروف بيتي اليومي، من مصروف اللي هي 10 جنيه بس، انا عملت اطعام، دخلت البهجة والسرور وحشت حاجات كتير جدا وحشة ممكن كانت تحصل لبيتي واولادي. والسلام.